السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي أحسن حال. بدأنا أهم 10 أيام مش في رمضان بس، في السنة كلها، وأهم 10 ليالي في السنة كلها. ليه؟ لأن فيهم ليلة القدر، ليلة خير من 1000 شهر. أي عبادة هنعبد ربنا في اليوم ده، في الليلة دي، هتكون خير من عبادة 1000 شهر بحالهم. تخيلوا الدعاء فيها إن شاء الله لو ربنا أجابه بتتغير فيها الأقدار بتاعتنا. ففضل عظيم، ازاي بقى ممكن نفوته؟ طيب، احنا اتفقنا ان مفيش حد فينا ما عندوش حاجة نفسه ربنا يستجيب ليه فيها. تمام، كلنا عندنا امنيات واحلام نفسنا ربنا يحققها لنا. تمام، واحنا قلنا ان من ضمن الليلة هنقضي جزء منها في الدعاء، وهنجمع كل الادعية اللي نفسنا فيها. تمام. طيب ندعي ربنا ازاي؟ هو احنا في يعني فورمه كده المفروض ان احنا نقولها واحنا بندعي ربنا؟ لا، عادي، ممكن ندعي ربنا عادي زي ما احنا عاوزين في اي وقت وباي صيغه. في ادعيه بتبقى مقروءه كده من القران، او ادعيه عن السلف الصالح، فاحنا ممكن نمسكها ونقراها بس نستحضر قلبنا. ماشي. واحنا بنقولها وندعي باللي احنا عايزينه وبنفسنا فيه باي طريقه احنا عايزينها، ده ربنا يا جماعه. تمام. طيب، إيه، في بقى يعني انا زيكم بالظبط عندي احلام وعندي طموحات وعندي دعوات نفسي ربنا يستجيبها لي. وخلال السنين اللي فاتت ديت قعدت ابحث كتير واسمع فيديوهات كتير واقرا كتير. إيه هو ربنا ازاي ممكن يستجيب دعائي؟ انا بقالي سنين بدعي في حاجه ولسه ربنا ما استجابهاش ليه. طب ازاي بقى يعني اخلي ربنا يستجيب ليا ان شاء الله يعني؟ تمام. طيب، في الليل اهو احنا قلنا ان احنا ليله القدر بتبدا، احنا قلنا الليالي بتبدا من بعد صلاه المغرب. تمام، من اول اذان المغرب ولغايه اذان الفجر. طيب، ايه الاوقات اللي ربنا بيستجيب فيها الدعاء؟ في اوقات ربنا بيستجيب فيها الدعاء. هو ربنا بيستجيب في كل وقت، بس في مواطن كده احنا عرفنا ان هي مواطن اجابه الدعاء ان شاء الله باذن الله. طيب، عندنا في الصلاه، في صلاه المغرب او في صلاه العشاء او في اي صلاه احنا هنصليها على مدار الليله، الدعاء بيكون امتى في الصلاه؟ مش بعد الصلاه، مش بعد ما نخلص الصلاه بنرفع ايدينا ونقعد ندعي، لا. تمام. إيه، اذا يعني بعد الصلاه بيبقى ذكر معروف. إيه، ان بعد الصلاه بيبقى ذكر مش دعاء. طب الدعاء بيبقى فين؟ بيبقى في السجود بين السجدتين، وبين السجدتين في دعاء عن الرسول عليه الصلاه والسلام سنه ومحفوظ، اللي هو اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اساسا لو ربنا حقق لنا السبعه دول فاحنا كده جمعنا خير الدنيا وخير الاخره، احنا مش محتاجين اصلا اي حاجه تانية. يبقى بين السجدتين في دعاء محفوظ عن الرسول عليه الصلاه والسلام. طيب، يبقى في السجود وبين السجدتين، وقبل بعد ما نقول التحيات، وقبل ما نقول السلام عليكم ورحمه الله، السلام عليكم ورحمه الله. دول الثلاث اماكن اللي بيجاب فيهم الدعاء في الصلاه. تمام، يبقى دي اول حاجه. طيب، ايه الاوقات بقى بين الاذان والاقامه؟ يعني بين اذان واقامه المغرب، بين اذان واقامه العشاء نحرص على الدعاء. تمام. ايه تاني؟ التلت الاخير من الليل، نحسب بقى التلت الاخير من الليل من صلاه العشاء لغايه صلاه الفجر، ونشوف التلت الاخير هيقع امتى، اللي هو في الغالب اخر ساعتين مثلا قبل الفجر تقريبا. تمام كده. ادي كده عرفنا الاماكن والاوقات اللي هندعي فيها ربنا، وان شاء الله باذن الله هتكون مجابه. طيب، ندعي ربنا ازاي بقى؟ ندعي ربنا باي طريقه يا جماعه، اسلوب مفيش مشكله، بس في احاديث بقى، في شويه احاديث مثلا كده عن الرسول عليه الصلاه والسلام صلى عليه. انا مش هذكرها لكم عشان ما نطولش الفيديو، بس اللي عايز يرجع هيرجع وهيلاقيها ان شاء الله باذن الله احاديث صحيحه. تمام. يعني مثلا اللي بيدعي ربنا باسمه الاعظم بيجاب. طب ايه اسم الله الاعظم؟ في كتير قالوا ان احنا مش عارفين اسم الله الاعظم، لكن في حديث عن الرسول عليه الصلاه والسلام انه سمع واحد بيدعي ربنا فقال ان هو ده اسم الله الاعظم، اللي هو ايه؟ طيب، هنبدا بقى الدعاء ازاي؟ هنبدا كده ان احنا هنسال الاول ربنا باسمه الاعظم، بعد كده هنحمد ربنا على نعمه. نحمد ربنا على نعمه ليه؟ لان ربنا بيقول ولئن شكرتم لازيدنكم. لو احنا افتكرنا النعم اللي ربنا انعم علينا بيها وحمدنا ربنا، فيبقى كده هو ان شاء الله باذن الله هيدينا الادعيه الجديده اللي احنا لسه عايزينها. تمام. ولئن شكرتم لازيدنكم. هنصلي على النبي، لان الصلاه على النبي يقال ان الدعاء اللي بيبدا بالصلاه على النبي ويختتم بالصلاه على النبي ما بينهم مجاب ان شاء الله باذن الله. يبقى هنصلي كمان على النبي في شويه صيغ بننادي بيها ربنا وبنناجي بيها ربنا، ان شاء الله باذن الله ربنا بيستجيب. هنبدا ازاي بقى؟ كده اسمعوا بقى، احفظوا. تمام، اكتبوا. اللي عنده حاجه فعلا نفسه ربنا يحققها له فهيكتب ورايا وهيحفظ وهيدعي ربنا كده. بعد ما بيفرغ من العباده ويقعد كده، يقعد بقى يدعي ربنا بالطريقه دي. اول حاجه طبعا لازم يبقى عندنا يقين، يقين ان ربنا قادر ان هو يحقق لنا كل دعواتنا.
في سورة مريم ربنا بيقول ايه؟ هو علي هين. اي حاجة بالنسبة لنا هي على ربنا هينة، انما هو بيؤخرها لحكمة. تمام؟ يبقى يقين ان ربنا قادر ان هو هيحقق لنا دعواتنا. بعد كده تسليم، انا هدعي ربنا باللي نفسي فيه وهرضى باللي هو يكتبه لي ايا كان. تمام؟ لازم احنا يبقى جوانا مقتنعين بكده، انا بدعي بكل اللي نفسي فيه والله، ولو حاجه مستحيله ادعوا ربنا رب المستحيلات. تمام؟ واللي ربنا هيجيبه يا رب انا راضيه بيه. ليه؟ لان الله يعلم وانتم لا تعلمون. تمام كده؟ محدش عارف الخير فيه، ويدعو الانسان بالشر دعاءه بالخير. اوقات احنا بنقعد ندعي ونقول يا رب يا رب يا رب، الحاجه دي لو ربنا حققها لنا هتكون شر لينا. تمام؟ بعد كده التذلل، نقعد نتذلل الى ربنا، ولله المثل الاعلى. ابنك او بنتك لما بيعوزوا منك حاجه ممكن يقعدوا يعيطوا يعيطوا علشان إيه تجيبيها لهم. فلله المثل الاعلى، احنا هنتذلل لربنا، هنتذلل له بالحاجه اللي نفسنا فيها، هنبكي وهنعيط وهنقول يا رب اعملها لي، يا رب اعملها لي، لو فيها خير ليا اعملها لي. ودايما نقرن اي حاجه احنا عايزينها ان يكون ربنا راضي عنها وتكون هي فعلا الخير. تمام؟ نقول اختر لي ولا تخيرني، تولاني في من توليت. يعني ان احنا بنفوض امرنا لله، لان احنا مش عارفين الحاجه اللي احنا بنطلبها دي هي الخير لينا ولا لا. تمام؟ استحضرنا كل المشاعر دي بقلب صادق، بقى نبدا ندعي ربنا. هندعيه ازاي بقى؟ خدوا التسلسل ده بعد بحث رهيب، عشان ان شاء الله باذن الله ربنا يستجيب لي دعائي ويستجيب لكم انتوا كمان دعواتكم. بنبدا ازاي؟ اللهم اني اسالك باني اشهد. ايه اسم الله الاعظم؟ الاعرابي لما قالوا ايه؟ اللهم اني اسالك باني اشهد انك انت الله الواحد الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. تمام؟ يبقى احنا كده بدانا اصلا دعائنا ان احنا بنسال ربنا باسمه الاعظم الذي اذا دعي به اجاب. تمام؟ واذا سئل به اعطى. يبقى دي اول حاجه. بعد كده هنستحضر النعم اللي ربنا اصلا انعم علينا بيها ونحمده عليها. ليه؟ علشان لئن شكرتم لازيدنكم، فربنا يزودنا. اللهم اني اسالك باني اشهد ان بقى ان لك الحمد يا رب، ان كل النعم اللي عندي ديت يا رب انت اللي مديها لي، فالحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما تحب ربي وترضى. احمدوا ربنا بقى بكل الصيغ اللي انتوا حافظينها. تمام؟ بعد كده هنصلي على النبي، بس هنقولها ازاي؟ اللهم اني اسالك باني اشهد ان محمد صلى الله عليه وسلم عبدك ورسولك، حمل الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الغمه، فاللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. تمام؟ سالنا ربنا باسمه الاعظم، حمدنا ربنا على كل نعمه، صلينا على النبي. في حاجه بقى كده صيغ، يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين 3 مرات. الملك بيرد يقول ارحم الراحمين سمعك واجابك ان شاء الله، يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام 3 مرات. وهندعي دعوه سيدنا يونس في بطن الحوت، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. كده دي افتتاحيه الدعاء. والله دي افتتاحيه الدعاء اللي ان شاء الله باذن الله ربنا هيستجيب. تمام؟ ادعي بقى بكل اللي نفسك فيه، ليكم ولقرايبكم ولحبايبكم ولجيرانكم ولاصحابكم وكل الناس اللي انتوا بتحبوهم، اكتبوهم كده عشان ما تنسوهمش واستحضروهم واحد واحد وادعوا لهم. طب هنختتم الدعاء ازاي؟ احنا قلنا الدعاء بيبدا بالصلاه على النبي وبينتهي بالصلاه على النبي، بيبدا بالحمد والصلاه على النبي وبينتهي بالحمد والصلاه على النبي. حتى بنقول ايه؟ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. تمام؟ طيب بعد كده بقى ايه؟ هنتذلل لربنا شويه. ازاي؟ هنقول يا رب اللهم انك قلت وقولك الحق ادعوني استجب لكم. تمام؟ احنا بنردد الايه اللي ربنا قالها، فاللهم انا دعوناك كما امرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. تمام؟ انك لا تخلف الميعاد. تمام؟ يبقى بدانا اهو ونحينا برضو بذل وافتقار لربنا. تمام؟ ان شاء الله وباذن الله ان شاء الله وباذن الله دعواتنا كلها تبقى مجابه. بس اهم حاجه اليقين والرضا ايا كان اللي مكتوب لنا. انا عن نفسي بدعي دعوه بقالي 18 سنه ونفسي ربنا يحققها لي، واللي مصبرني انه ان شاء الله باذن الله يكون مدخرها لي في الاخر. ومع ذلك ففي دعوات كتير مش هنكر ربنا الحمد لله حققها لي. تمام؟ فالحمد لله على ما اعطى والحمد لله على ما منع، الحمد لله على كل حال طبعا اكيد يعني. فتذكروني بقى من دعواتكم ان ربنا يستجيب لي الدعوه اللي انا من زمان نفسي ادعيها، اللي انا من زمان بدعيها اصلا ونفسي تتحقق. وربنا يجيب لكم انتوا جميعا كمان كل دعواتكم يا رب العالمين. اتمنى ان اكون افدتكم، وبالله عليكم الوقت ده فعلا يعني وقت مهم جدا. لو انتوا استفدتم ابعتوا لغيركم اللي انتوا عارفين انه عنده امنيه ونفسه ان هي تتحقق، ابعتوها له لعل وعسى تكون سبب ان شاء الله باذن الله في اجابه الدعاء.
ما تنسينيش من دعواتكم، وصلوا على النبي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.